السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى السادس ابتدائي نيفو 6 اني دو لونسينيومون بريمير من كتاب باركور فرونسي. اذا غادي نشوفوا واحد الدرس ديال كومونيكاسيون اك دو لونغاج اللي العنوان ديالو اكسبريمي ان بوين دو فيو اي لو ديفوندر لا باج 89 اونيتي 3. اذا كما شفتوا هذا هو الدرس ديالنا ديال كومونيكاسيون اك دو لونغاج ديك اكسبريمي ان بوين دو فيو اي لو ديفوندر. شنو هي اكسبريمي ان بوين دو فيو اي لو ديفوندر؟ هي نعبر على واحد الراي ديالي واحد وجهه النظر ديالي وتنحاول ندافع عليها. اذا باش تندافع عليها تنحاول نعطي دي زارغيومون، تنحاول نعطي حجج، تنحاول نشرح، نعطي دي زيكزامبل امثله، نحاول نعطي دي زيكسبليكاسيون يعني نشرح اكثر. اذا تنحاول نعبر على الفكره ديالي. دابا غادي نمشيو جو ديكوفري جو كومبرون، نحاولوا نشوفوا هاد الصوره هذه ان شاء الله. هاد الصوره هي الصوره ديال الانطلاقه، هي اللي غادي نفهموا بها الدرس. اذا كما تشوفوا هاد الكارسون هذا تيفكر بجوج حوايج، اما ان تليفون بورطابل ولا اون طابليت. هو قدام واحد المحل اللي تيبيع هاد الشيء. دونك في السؤال الاول قال لك جو ريبون او كيسيون. السؤال الاول قال كو ريبريزونت سيت ايماج. اذا شنو فيه هاد ليماج؟ شنو تمثل لينا هاد ليماج هذه؟ اذا نكتبوا cette image représente un garçon devant un supermarché. Et même devant un supermarché ou là devant un magasin du matériel informatique. إذا بجوج ممكن يكونوا صحاح. إذا قلنا غادي نديرو cette image représente un garçon devant un supermarché ou là cette image représente un garçon devant un magasin du matériel informatique. نمشيو للسؤال الثاني. أكوا سو غارسون بونستيل؟ اذا فاش تيفكر؟ اذا كما شفتوا تما تيفكر بجوج حوايج، اما في تليفون بورطابل ولا ان سمارت فون ولا اون طابليت. اذا شنو نكتبوا elle pense à un téléphone portable et une tablette. تيفكر في تليفون بورطابل و طابليت، اذا تيفكر فيهم بجوج. السؤال 3 sur quoi s'interroge-t-il؟ اذا هو علاش تيتساءل؟ اذا هو محتار بينهم بجوج. اذا il hésite entre un smartphone et une tablette. Et un smartphone ou un téléphone portable? Il hésite entre un smartphone et une tablette. السؤال 4 quelle est la question qu'il est en train de se poser؟ إذا شنو هي السؤال اللي ممكن يطرح في هذه اللحظة هذه؟ بعض الأمثلة ممكن أنا حاولت نحط لكم واحد السؤال بحال ممكن يقول qu'est-ce que je choisis le téléphone portable ou la tablette؟ شكون غادي نختار؟ واش لو تليفون بورتابل ولا لا تابلت؟ إذا هادو بعض الأمثلة ولا بعض الأسئلة اللي ممكن يطرحهم. ولا qu'est-ce que je prends le téléphone portable ou la tablette؟ إذا قلنا هذا هو السؤال ولا بزاف ديال الأسئلة اللي ممكن يكونوا. إذا بزاف ديال الأسئلة اللي ممكن تصيغوهم على هذا الشكل هذا. بالنسبة للسؤال 5 قال quelle réponse pourrait-on lui donner؟ إذا شنو هما الأجوبة ولا شنو هو الجواب اللي ممكن تعطيه؟ إذا في هذه اللحظة هذه غادي تعبر عن الرأي ديالك، يعني شنو أنت بالنسبة لك شنو هو اللي مزيان، واش تليفون بورطابل ولا اون طابليت؟ أنا بالنسبة ليا حاولت نكتب بوغ موا جو بريفير لو تليفون بورطابل. كاين اللي غادي يقول لكم أنا بوغ موا جو بريفير لا طابليت ولا سولون موا جو فوا كو لا طابليت اي لا ميور. إذا هادو بعض الأمثلة ديال الأجوبة اللي ممكن تعطيوهم في هاد الكارسون هذا اللي قلنا محتار بين ان تليفون بورطابل اون طابليت. اذا دابا نمشيو للجوغوتيان. قالك اكسبريمي ان بوين دو فيو سي دير سكو لون بونس افيرمي اون ايدي ا بروبو دان سوجي. اذا فاش نبغيو نعبروا على الراي ديالنا قالك سي دير سكو لون بونس، كنقولوا داكشي اللي تنفكروا فيه ولا داكشي اللي تيبان لينا صحيح. افيرمي اون ايدي تنحاول افيرمي الفكره ديالي، تنحاول نعزز الفكره ديالي وندعمها. à propos d'un sujet يعني في واحد الموضوع اللي تنكونوا تنهضروا عليه. on défend son point de vue à partir d'arguments preuves explications exemple. اذا باش نبغي ندافع على الفكره ديالي تنحاول نعطي دي زارغيومون. اذا شنو هما لي زارغيومون؟ هما الحجج. دي بروف دي اكسبليكاسيون تنحاول نشرح، تنحاول نعطي دي زيكزامبل امثله من الواقع. pour exprimer un point de vue et le défendre j'utilise. إذا فاش نبغي نعطي واحد الفكره ديالي وندافع عليها شنو تنستعمل؟ دي زيكسبرسيون دو لا كوز. اذا ديال الأسباب كنقول car parce que ولا des expressions d'opinion pour montrer mon accord. إذا ولا بعض التعابير ديال إبداء الرأي باش نبين بأنني أنا je suis d'accord ولا أنا أوافق الرأي. كنقول à mon avis selon moi moi je crois que. إذا هذه في الموافقة.
او مون ديزاكور. هذا من الموافقه شنو كنقول؟ جو نو سوي با داكور، جو نو بارطاج با طون افي، جو نو بونس با. اذا دابا نمشيو جو برودوي. قالك j'observe l'image et je m'exprime et j'exprime mon point de vue en le défendant. اذا غادي نشوفوا الصوره وغادي نحاول نعطي الفكره ديالي ولا وجهه النظر ديالي وغادي نحاول ندافع عليها. اذا كما تشوفوا هنا عندنا دي زيليف في واحد القسم وتيستعملوا لي طابليت. بالنسبه لكم واش هادشي مزيان ولا لا؟ بالنسبه للتلاميذ ممكن يستعملوا لي كونسول ولا لي طابليت ديالهم في القسم. انا غادي نحاول نكتب لكم ندافع على الفكره ديالي. انا بوغ موا تنشوف بان لي طابليت ما صالحينش في القسم. علاش؟ لان التلميذ تيفقد التركيز ديالو، تيبقى تيشوف غير في لا طابليت. اذا غادي نحاول نكتب لكم شويه، كل واحد يحاول يدافع على الفكره ديالو. انا بوغ موا انا كتبت لكم هنايا موا جو كخوا كو لوتيليزاسيون دي طابليت دون لي سال دو كلاس اي ديكونسيي. انا تنشوف بانها يعني ديكونسيي غير مسموح بها ولا لا ينصح بها. علاش؟ كار لي زيليف perdent leur concentration. اذا تيفقدوا التركيز ديالهم، لي زيليف تيفقدوا التركيز ديالهم. ils deviennent très attachés par ces consoles. اذا وتيبقاو بحال مربوطين بهاد لي كونسول. bien sûr qu'ils ont des avantages. اذا بالنسبه لهاد لي طابليت عندهم لي زافونتاج si on les utilise dans le bon sens. اذا الا استعملناهم في الجانب الإيجابي surtout dans les recherches ou bien écouter un poème mais à notre maison et ne pas dans les salles de classe. إلا استعملناهم فاش تنبغيو نديرو شي بحوث ديالنا ولا فاش تنبغيو نسمعو شي بويم، إذا شي أنشودة، ولكن في الدار ماشي في les salles de classe. Plusieurs recherches ont montré que إذا بزاف ديال الأبحاث بينات بأن ont montré que l'utilisation de ces moyens de communication بينات بأن استعمال هاد الوسائل ديال الاتصال dans les salles dans les classes في الأقسام a des conséquences fâcheuses. إذا عندهم واحد النتائج ولا عندهم واحد النتائج يعني مؤسفة sur la vie scolaire de l'élève. يعني نتائج مؤسفة على الحياة الدراسية ديال التلميذ. إذا أنا حاولت نكتب لكم بأن وجهة النظر ديالي بأن تنشوف بأن هادشي ما مزيانش يستعملوا لي كونسول ولا لي طابليت ديالهم في الكلاس، وحاولت ندافع على الفكرة ديالي، حاولت نعطي بعض الأمثلة وحاولت نقول شنو علاش هما علاش ما مزيانينش نستعملوا هاد لي طابليت. اذا كل واحد غادي يعبر على الراي ديالو، غادي يحاول يعطي البوين دو في ديالو، غادي يحاول يدافع على الفكره ديالو كذلك. اذا هذا هو الدرس ديالنا كان ديال اكسبريمي ان بوين دو في اي لو ديفوندر. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعه قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس تنقدموا في القناه مع الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوست ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومنتير. إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.